يا أبا الحسن الصلاة على محمد السلام وآل عليك محمد. وحجته على خلقه. السلام عليك يا أمير المؤمنين. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه بإخباره وألزم أعدائك حجة معاملك من الحجج البالغة على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفوة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نزول بدائك شاكرة لفواضل نعمائك ذاكرة لثواب علائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة التقوى ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مخالقة لأخلاق أعدائك مشكورة من دنيا لحمدك وثنائك. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك ابن أمير المؤمنين. السلام عليك ابن فاطمة سيد النساء العالمين. السلام عليك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.